ها واحد الهميزه جبتها لكم عاوتاني، شقه بالفراش ديالها بكلشي ديالها، ما تجيب حتى شي حاجة معاك، جيب غير ما تلبس. appartement فيها 115 متر، 115 متر. الشميشه النهار كامل، ثلاثة ديال البيوت وصالون و séjour. اش نقول لكم، السطلاح يا سلام، السطلاح ملاكي هكا بفراشها بالتلافز ديالها بكلشي ديالها بكلشي بكلشي. جيب غير حوايجك ما تلبس. كما كتشوفوا الدخلة ديال البابيه هذه، هنا كاين حمام، en face معنا كاين séjour، وفي الجنب كاين صالون. 115 متر، ثلاثة ديال البيوت وصالون. كتواجد بالضبط تماره، شارع حسن الثاني، بالضبط في ال centre، بينك وبين البنك السياش واحد 50 متر 60 متر. موقع واعر، ملي كتحل السراجم معاك en face معاك غير الفيلات. الحي tranquille، كلشي نقي، ما كاين لا شمكاره لا شفاره لا حتى شي حاجه. transport حداك، كلشي حداك، طوبيسات، طاكسيات، كلشي. la gare قريب ليك، ماكدو، جميع المرافق كاين حداك، جميع اي حاجة قلبتي ليها كاينه حداك. ثلاثة ديال البيوت وصالون. نتوما غتشوفوا تبارك الله l'appartement تبارك الله ما فيها ما يتعب، كلشي جديد كلشي جديد. الصلاح من الصباغه الخيال، من les spots، من كلشي، من القبص، كل حاجة بلاصتها. 115 متر، اللي بغاها بفراشه هي بفراشه، اللي بغاها بلا فراش نقول لكم الثمن بالفراش والثمن بلا فراش. شو ال chambre ما شاء الله قداش، البيت بيوتها كلهم كبار، كلهم كلهم. شو ما شاء الله قداش، ثلاثة ديال البيوت وصالون و séjour. الموقع اش نقول لكم، الموقع اهم حاجة في هذه الشقة هذه هي الموقع. عندك 6 دقائق انت في حي الرياض. 115 متر، الثمن ديالها ملي غتسمعوا الثمن ديالها واعر، الثمن ديالها معقول وقابل للتفاوض. l'appartement بالفراش ديالها 157 مليون، بلا فراش 147 مليون، قابله للتفاوض. هاد الثمن كنقول لكم ضروري ما يكون النقاش فيه شويه. الطابق الاول فيها كراج، فيها اسانسور. نعاود لكم من الاول، 115 متر، فيها deux faces opposées، ثلاثة ديال البيوت وصالون و séjour. الطابق الاول فيها كراج. شنقول لكم، الموقع اهم حاجه، كما كنعاود نقولها لكم، الموقع اهم حاجة والشمس، الشميشه نهار كامل. اللي شاري بالمعقول الله يجزيكم بخير يتواصل معنا على هذه الارقام او اللي يجي للمكتب ديالنا، كيتواجد في تماره في رياض ولاد نطاع. دخل غير Google Maps وكتب العمراني immobilier كما مكتوبة دابا، العمراني immobilier، غادي تجيبك حتى l'agence ديالنا، لانك كنتلقاو بزاف ديال المكالمات، صعيب باش نجاوبوا الناس كاملين. اللي بغاها 157 مليون بالفراش، 147 بلا فراش. شو ال cuisine ما شاء الله قداش. والله يسهل على الجميع يا ربي، والله يعطي كل واحد ما تمنى في حياته. حنا كنديروا السبب والكمال ديال الله سبحانه وتعالى. الله يرزق كل مسلم يا ربي، اللي عنده الله يزيدو، اللي ما عندوش الله يرزقه يا ربي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.